كاينين الناس كنعرفهم هنايا في درب غلف اللي محتاج ال matériel ومحتاج شي حاجة. خصينا ال GoPro. السي سعيد تهلا فينا، الله يجزيك بخير. السلام عليكم العشرين الزوينين، ديروا abonner للدري. السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد او vlog جديد. دابا حاليا انا متواجد في الدار البيضاء، وال vlog ديالنا غيكون في مدينة الدار البيضاء. غادي نمشيو ان شاء الله للسوق ديال درب غلف باش نحاولوا ناخذوا carte mémoire ال GoPro، carte mémoire 256 جيجا، بحكم هاد ال carte mémoire اللي كنصور بها غير 32 جيجا وكنصور ب qualité غير 1080، يعني ما كتوصلش ال qualité مزيانه فاش كنلوح الفيديو ديالي، وحتى فاش كنصور بها دغيا كتعمر الكاميرا، خاصني نريح باش ن transférer الفيديوهات من الكاميرا للتليفون. داكشي علاش دابا غادي نمشيو للسوق ديال درب غلف وغنحاولوا ناخذوا carte mémoire 256 جيجا، واخا عارفين راه غالية بزاف غادي نمشيو ناخذوها، ولا كان بامكاننا ناخذوا accessoire ديال ال GoPro راه غادي ناخذوه، علاش لا. يلا هادشي vlog في كازا صعيب بزاف والله، كتجيك شوية والله. وانا في كطريق المدير. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، ولي كامل كيتزعزع. عرفتي هاد ال plan هذا كان وقع ليا في روسيا وتعاود ليا هنايا. نمشيو نشدو الترامواي باش نمشيو لدرب غلف. يوم جميل. ندخلو للترامواي، والله شو باقا فيا الضحك دابا. هوب هوبلا عرفتي جيت مع الطرام جاي، حياة حلوة، نهار دايز زوين، اللهم لك الحمد، اللهم أدمها نعمة. نعم السلام. اتجاه عين دياب الشاطئ النهاية، direction عين دياب. يلا نزلنا من الترامواي نمشيو ن valider، وكيقول لك interdit تصور داخل الترام. السلام. كيبقاو يشوفو فيك واحد الشوفه عرفتي بحال ما عرفتيش كدير. ها درب غلف. شنو ندخل السوق؟ يا بسم الله. ها هو درب غلف. السلام. سياسي بخير مزيان، صحيح اموري هذيك وليد بخير، بخير مزيان. السلام خويا، كي داير؟ بخير مزيان، الله يحفظك ليك. بخير بعدا كلشي هو الله يحفظك. l'essence الطيارة. كاينين الناس كنعرفهم هنايا في درب غلف اللي محتاج ال matériel ومحتاج شي حاجة. مشي direct عند السيد. فين هو؟ فين هو؟ ضروري ما كنتلف هنا. اسمح لي. وقيلا هو هذا، ها هو المحل ديالو. السلام. بخير امورك مزيان، الله يحفظك. الله يلا بخير الحمد لله. كاين انت امورك مزيان، الله يحفظك ليه. الله يلا بخير الحمد لله. كاينه شي carte mémoire ولا والو؟ 256. ها؟ هي اللي بغيت نيت. الله يلا بخير، الله يحفظك ليه. امورك مزيان كلشي هو هذاك، الله يحفظك. هنا هي اللي كتكون originale، واش ال gris ولا ال noir؟ ال noir. محفوظ كنجيو عند الحاج علي وكنقشروا مع العشرة extrême ياك. ماشي دنيا فين داك الوقت هو كبار. ديال ال huit نيت هي اللي خاص 128 جيجا ثمن زوين الله يسخر لك. لا والو كاين 100. المهم احنا كسينا ال GoPro. السي سعيد تهلا فينا الله يجزيك بخير. اللي جا عنده مرحبا راه ثقة. مرحبا سيدي الله يحفظك ليا. علاش ما قال لي كنت نمشيو نجربوا واحد الساندويتش ديال الطون هنايا في درب غلف. ها هو ايوا بسم الله. شجعوا الشباب. السلام ça va بخير مزيان. عندك ريبنا لك الحفلة. لا ماشي مشكلة خليها الله يحفظك. شي سلطان والله ما بقى. ناري جيت في الاخر. كتسجل كتسجل. السلام عليكم العشرات الزوينين. ديروا abonner للدري احسن سيد ديال الساندويتش هنا. والله العظيم اخويا لقيتو ساهل. نوريهم l'affaire الدراري. لقيتو كلشي ساهله، لقيتو كلشي ساهله. ان شاء الله غدا غنجيو نعطي لخويا ساندويتش فابور صافي. اي واحد جا من عندك مرحبا به. الله يسر لك الرجولة. الله يحفظك. الدري الشكل كنا ما نضربوا عنده ساندويتش ما كشافش فينا. نمشيو عند واحد السيد هنا. والله ها واحد من الساندويتش نجربوا عنده. السلام عليكم. يا ça va بخير. معاه واحد مول المحل. شحال الساندويتش هذا؟ 7 دراهم. 7 دراهم. هاكا راشد صايب لي شي واحد. اش عندك مناضل؟ ماشي مشكل ماشي مشكل عادي عادي. ما بقاش لينا شي حاجة. ناري على مخار ما كشافش لينا ناخذ شي واحد. هاك هاك والله الا ما بقاش الا كنتي مصايبو لشي واحد ماشي مشكل. الله يحفظك لي. اسمح لي. تعال غدا وجيب كرا وصور. الله يحفظك. ما عندناش مشكل. سير سير فابو. ساندويتش معاك. هادي GoPro. هادي 12 رشيد 8 8 مزيانه خويا رشيد. شحال واصله؟ يكون جي سيري سيري على حساب دابا هي ناقصه في الثمن على حساب 12 11 زوينين ديال الماء ديك اللعيبة الصوار. الله يعطيك الصحة والله ناضي. ماشي مشكل ماشي مشكل. وقت ما جا الخير ينفع. اش كدير؟ لا لا والله زيد تخلص والله زيد تخلص ماشي مشكل. خذها. لا تعطيني لا فابور ماشي شي حاجة. لا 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 شي حاجة عندي ماشي مشكل. تهلا شي فينا ما عطرفها. بغيت تخلص مع حتى شي واحد. لا ما جا معطل تا هو شي. صحابي فاش نصور غيقول لي شي 13 ولا شي 14 ولا شي 10. الحمد لله. سي رشيد شكرا بزاف تبارك الله عليك. الله يحفظك ليه الله يسخر. الحمد لله. حلو الباب. يلا سالينا دابا، خدينا شنو كنا ناخدو، صايبنا شنو كنا غنصايبو. نمشيو نشدو الترام ونرجعو للدار. واه شحال صعيبة تصور في كازا. هوبلا الله هوبلا، تسناو الترام بين ما جا ونمشيو للدار نرتاحو. عجي كما كتعرفوا الاخوان صعيب بزاف تصور هنايا في كازا. قبيلة لقيت مشكل مع ال sécurité ديال الترام، ما صورتهمش، قال لك لا ما عندكش حق تصور داخل ال station، من حقهم. وعاوتاني في الزنقة صعيب بزاف هنايا في المغرب، خصوصا في كازا. كازا صعيب تصور فيها، داكشي علاش كضطر انك تصور غير شي لقطات، تصور غير وجهك. والا مشيتي شي مدينة اخرى راه كيتفاهموا، حيت كتكون مدينة سياحية كما كنعرف. كازا خاصك تمشي لشي بلايص اللي يكونوا سياحيين شوية. راهم جاو، نمشيو ندخلو. اوه وحنا اخوان يلا وصلنا للدار، يلا حطنا الترامواي. واه هاتي الترام شحال عامر، وانا شحال صعيب تصور في كازا، كلشي زربان، كلشي باغي يمشي للدار، ما يمكنش. نمشيو للدار طلعوا ارتاحوا. نتمنوا هذا ال vlog هذا يجي زوين ونبارطاجيو معاكم ان شاء الله. هادشي قبيلة كنتفكر فاش طلعت فاش كنت في l'ascenseur مع تحل في ال troisième مع ال deuxième، تمبيت خارج نلقى الدريه سبعة اللي كنغوت. ايوا وقع لينا مشكل مع l'ascenseur. حنا يلا وصلنا دابا نخرجوا. المهم اخوان كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. vraiment حاولت نخرج باش ما نغبرش عليكم، وغادي ناخذ الاكسسوار ضروري نبارطاجي معكم، ومن نيت نلوح ال vlog. كنتمنى هذا ال vlog ينال الاعجاب ديالكم وما نغبرش عليكم عاوتاني. تهلاو في راسكم ونتلاقاو في فيديو جديد. bye bye. باش ندخلوا للدار دابا.